المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها هو القاش يجري متدفقا وبركة ينثر خيراته في جنبات قاعة الويست اند في العاصمة أسمرة، وهذا البرنامج وهذه السهرة التلفزيونية التي تقيمها الفضائية الإريترية بمناسبة أعياد القديس يوحنا المجيد. مشاهدينا، سنتواصل معكم في هذه السهرة التي نتمنى أن تنال إعجابكم. سلام خبركم تخاتلتنا دقيمنا الرحس بعل قدوس يوحنس كخونلنا ناتمننا نايلومي تحستونا مدب السهرة كاب ويستين مس زوبا غاش باركا بموخينا نابخم كنا محلالفو أبزيز لنا تحستو مدب بحفشة ليلة مس زوبا غاش باركا كومدما تزلوهم ناياتاوي تليت انتاي كمز مسلينا كننص أبارة دقيمنا الرحس قدوس يوحنس نابلنا سنة مكتال صلاح. مشاهدينا، نبدأ هذه السهرة بنغم كنام لقومية الكنامة ورقصة لقومية الكنامة والفنانة مريم شاويش لالي.
كنا معكم مشاهدينا في هذا النغم الجميل وهذه الحركات الراقصة الجميلة لقومية الكنامة الجميلة. مشاهدينا نتواصل معكم في هذه السهرة بمناسبة عيد القديس يوحنا من الفضائية الإريترية في قاعة الويست إند. سنحاول في هذه السهرة وهذا البرنامج إلقاء الضوء على إقليم القاشبركة وعكس إقليم القاشبركة، عكس التراث الزاخر لإقليم القاشبركة، عكس التاريخ والثروات التي يتمتع بها إقليم القاشبركة. معنا ضيوف أعزاء من إقليم القاشبركة يمثلون إقليم القاشبركة في هذا البرنامج، الأستاذة نجاة إبراهيم والأستاذ يوسف دانيك والأستاذ محمد علي حامد. سنتواصل معهم وسنحاول عبرهم عكس إقليم القاشبركة. زي خبركم تخاتلتنا كمزي تعزبوا زلهم مدبنا بدرفي عنقا كنامايو جمير زلو كمتي عب متوي مدبنا زحبرنا لومي مس زوبا قاشبركانا كنوعل كمزي عب كرمينا مسانا زلو تعزبوا زلهم دما أجايش هاللونا بزيت عايزلو بتساقامي قوني زلو محمد علي حامد كمدما نجاة إبراهيم كمون يوسف داني كم زلو مزما قاش دما حفشاوي بزعبا قاشبركة مس برتاوي قالسي زلوا تاريخ متأثر كمدما أبي زوبا قاشبركة زلوا بهرات زلوان لمدن من نبابورو نايبهالي انتي كم زمثلنا كنعلل. أستاذة نجاة نبدأ بك. فيرست ليديز. نتكلم عن خلفية عن إقليم القاشبركة، يعني تعريف للمشاهد بإقليم القاشبركة. إقليم القاشبركة واحد من الأقاليم الستة لإريتريا ويقع غربي إريتريا، وطبعا تحده من كل الجهات، عنده حدود دولية وحدود إقليمية. الحدود الدولية مع السودان من اتجاه الغرب والجنوب الغرب، ومن الشرق عنده إقليم عنسبة، ومن الجنوب إثيوبيا. إقليم القاشبركة يمتاز عن غيره بامتلاكه لأراضي زراعية شاسعة وامتلاكه تنوع في القوميات، فيسكنه 8 قوميات عدا العفر، وهذا التنوع يخلق منه لوحة متنوعة الألوان ومتنوعة الأزهار. هذا هو إقليمنا، إقليم القاشبركة. رايتبو يوسف كمزي نجاة محمد علي كي قلت أنا حب زعبا زوبا قاشبركة كي قلت أنا حمو نسخر ما بزعباتهم أو زقمتو حبرة السبات كم تاي كم زموسلو كتلا لنا. مجمرتا نخلو مؤمنان كريستنا انقع نفسي بعال قدس يوحنس بالسلام أفكعكم يبل مغنياتو زبعال زي أب كل التحرستاي شويتو قراتو شويتو عفونو بلعو نبتي قوعي زحفصلو زقامتلو جزي بتسفى زنبرلو جزي بمخانو انقع أبزي أفكعكم يبلكم كاتسيله كم تجمع بتوعتي زغلصو زوبا قاشبركة كنمد كلنا زوبا قاشبركة كابتم شديش زوباتاتنا إرترا كوينا بصفحاتن ببزحم حزبان كومون بحبر بهران كابتم زوبا شديش زوباتات زيادة حزبي زلوا زوبايا كومون بسودان كومون مس إثيوبيا بسكولم زوباتاتنا إرترا تداويا سلازي بزيكا بهرة عفار كل انتن شمونت بهرات أبزي يوم زنبرو كاو بغصال دما من البات قدما بريتا وقرسي كنريون كلنا
እተን ሓራ ቦታታት ከም ደጀን ኮይነን እውን ትሰርሕ ዝነበረት ዞባያ ከም ደጀን ኮይና እውን ነዊሕ ሰሪሓ ብድሕሪ እውን ብድሕሪ ናጽነት እውን ኣብ ዝሓለፈ ወራራት ብዙሕ ከም ድፋዕ ኮይኑ ብዙሕ መስዋዕቲ ዝኸፍለላን ብዙሕ ስርሒት ቅያታት ዝስራሕላን ዞባያ ስለዚ ኣብ ርእስቲ እሶም ዝበልዎ ብሕፅር ዝበለ እዚአን ክውስኽ ደሊ شكرا الأساتذة الأجلاء. مشاهدينا ننتقل إلى نغم بلغة التجري قليا بلغة التجري والفنان أبو بكر محمد داود رقصة من التراث الشعبي لقومية التجري.
حساتا شمبري بيت رفع الحساتا وقل قد لود قيس الناتا ولا علينا لا علينا ولا علينا لا علينا ولا علينا لا علينا ولا علينا لا علينا محمد علي إذا كان سمع زت أنا حنا طعم زيما أنت هتجلس تحسه ناتا أنت يخبل تسانيحه دمت أبو بكر حارينا ووالد له سعسعارينا كفوت هلا الحلقات بيت بالضبط ميتة يعني كويس الحلايات جيلاي تبل جيلاي يعني حتى منا حاتا التحا حتى اند تقبي وقتنا يسلفتا التنا يا حا وأسلفتا وقت مدونتا وأسراقتا وأدبورتا وقت لا سلف لحا كلها لا تمرها ولا حاله كلها لعقلة تتبل يعني مثلا لا بعلها حنونة دابطاق من قبي لحا ولو أكان ريام اللي قبط من قبي لا بعلا وقلوا تأمر اللي حنونا نايب علىكم تو أكل عاد هيت أمرو كلحا أكان من مهسايما قانطات اللي من قبي التحنونا نايب على تقبل كرن ما ودا من قبي هتا تقبل وأتأجل وأسلف سبت قبط جيلاي تتبل إلا جيلاي إلا يعني فعلا فنانين بزحام حلوة لكن مشهورة فنان مرحوم فنان موسى صالح بوتا لا تتأمر دي بالله أماكن نايقاش كلعب علاقة ولا موداي تبالعالة يعني لا حد بودي فاقرة ان انت مثل اقلام مثل اي حاجة مثل قرمتا وجمالا
ولا اقلوا ودوا العلو لجماعات لانه محل كان عندنا سول حلبوا العلو التم حبرنا ودبا ثقافتنا دبا تجري دور مطو لشباب التأكان هاو تبودي بعد هيد لحليب لهم بكوا على كبارة اللي تبالي كبارة اللي تدبط حليب نصو حليب سطو كله مثل عد هيد اندت عقبوا منه آخر لإشارة إني لأوالد إنسر شليل لأسأل عليها حتى منن كلكم من رأيكما يعني إشارة كريدي بالله ميت الإشارة الله نايفيشة إشارتها يعني لحاتات كله من بركة ومنقاش لسعيد قيس على تجاس وبيا كان أردا شفاتو دي بقيس ككرم دورماتي حامن تلت رشدت وحامن تلت دبرت لتبال إلا إلا لا والد لا مرعي لا لماتا ولا قدام كل قصوي ان انتو لدبورة الله يا لا سريمة الله سريمة تتبل سريمة كرودي با لحنا الا لنفر اللي لفيشة دي باللي دقايا دي باللي دامر اولا هيتون عسا كمان لا رمزنا يا تلا والد لا هيبال عليها. اقليم القاشبركة اقليم غني بثرواته الطبيعية، غني باراضيه الزراعية، غني بالثروة الحيوانية التي يشتهر بها اقليم القاشبركة. هذا الاقليم الذي يعتبر سلة غذاء اريتريا. مشاهدينا نتواصل معكم في هذه السهرة مع اقليم القاشبركة وكل الخير وكل خير اقليم القاشبركة. اقليم القاشبركة معروف بانه مهد الثورة الاريترية. نتكلم عن خلفية تاريخية عن اقليم القاشبركة وتاريخ الاقليم في مسيرة الثورة الاريترية والنضال من اجل الاستقلال. اقليم القاشبركة طبعا يا جماعة له تاريخ وافر في الثورة الاريترية، ما قبل اندلاع الثورة وما بعدها. ما قبل اندلاع الثورة كانوا ابطال من الاقليم واجهوا الإيطاليين وواجهوا كل الاستعمارات اللي كانت موجودة، من ضمنهم ندمات والأكود حامد إدريس عواتي وكل الفرسان اللي كانوا من القاشبركة واجهوا الاستعمار بكل أنواعه وكانوا رافضين لهذا الاستعمار. وفي النهاية اندلعت الثورة الإريترية من القاشبركة وكان مهدا للثورة وكان حاضنا للثورة في كل مراحلها. فكل الأبطال وكل البواسل اللي كانوا في الثورة في بدايتها كانوا من هذا الإقليم وكانوا قادة للثورة، من ضمنهم الشهيد حامد إدريس عواتي الذي قاد الثورة في بدايتها وهو الذي أطلق الشرارة الأولى في عام 1961. فكان مهدا لها وكان احتضنا لها وكان شعب الإقليم يحتضن الثورة ويغذيها ويشجعها. رئيس أبزا نجات كتب لازت أنحت زملاء تلك زوبا قاشبركة أبتناي تاريخ نايبريتاو كارسي كنبلاس كلنا منالبات جماريت زوبا كنفل نخدينا مغنياتو قداميتي توكسي ويدما ني تاريخ قدلي ارترا أبتي مقوبة أدال سلس جمرة ب أبونا حامد السعواته سلزي جماريت الثورة إلى بحصر زبالة بتي التي نجات زبالته وسخلا دلي. عندما يذكر اقليم القاشبركة اول ما يتبادر الى الذهن انطلاقة الكفاح المسلح والثورة الاريترية، لذلك لابد من الحديث عن الكفاح المسلح عندما نتحدث عن اقليم القاشبركة. مشاهدينا نتواصل معكم في هذه السهرة وهذا البرنامج بمناسبة أعياد القديس يوحنا. سمراوي سنتاي زلنا حاجة رأي زي خبركم تخاتلتنا مدبنا بمغنيات قدوس يوحنس ناي سهرة مدب كاب أدراش ويستينينا نباهم نبلو زلنا قتلوا ما درفي بقانقا الناراي كهلونا فجي كرب زبل استزلوا بعبد الله داود ما كتقرب لنا.
أجي بتي من ديكتو يفرنن قلونا قطو دندگی लिख देने Fagi कर बम्बानुम हेता दोन दिन तेबले ये फगी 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 कर बम्बानुम हेता दोन दिन तेबले Fagi कर बम्बान हेता दोन दिन तेबले ये फगी कर बम्बान हेता दोन दिन तेबले ये फगी कर बम्बान हेता दोन दिन तेबले ये फगी कर बम्बान हेता दोन दिन तेबले Fidete age
وجه نهر ديريني في ديدي أغلي شروطي أغلي في ديدي أجي في ديدي أغلي شروطي أغلي يا في ديدي أجي أو بدي سمكتو أغلي نهتيري يو في ديسم يبطو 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 يو في ديسم يبطو عراي عبد الله أزيو تعم زخنة دمتي علىك كبر أزيو تبو زخنة من قصاصنا كرنيت أن إحنا مو ذاك درفا زت أنا حكا درفي أنت يترجما كمر ما أزي أبكر ميت كريت أنا إحنا من قصاص أم قوتلي تزنا برخة نمن تاي زقلت الرئيس يا أنا الدرف هذا له قلت كبرى يا الدرف تقدميت كبرى أو دعمت دكا أنسيو مس دكا تبعتي وخينهم أبروبا وردن تصوت عيه تخاريت كبرى دما بزا بحلل النيات بحلل الني هجي تتصوتا ناي حرماز الله تحرماز دما أب جزء مرعان تمكتن تتصوت أين تصوتا وينو بخمزها بحللني إليها كدرفا مريت سيا أب مونغو درفي زقبر زنبرة من قصاص كوالتا حيزوم ميكلا خلو قال إنسايك هون زخل كابتي أقروت زنبرة أصلا من تاي زقلت تا والتا حيزوم هذا لو في تد نحنا تا بحالي فهرنا نخنو كنسعر لنا سلزبل حجي بخلو كنوصو تعطيقنا عندما بأجرها سي نمبالي شكرا عبد الله على هذا الشرح. اقليم القاشبركة طبعا اقليم غني بموروثاته وهذه الرقصات التراثية والرقصات الشعبية والفلكلور الشعبي الذي نشاهده أمامنا بالتأكيد بالرغم من تنوع القوميات في إقليم القاشبركة وتنوع العادات والتقاليد إلا أن هناك ما يجمع هذه العادات ويظهرها في بوتقة واحدة. أوجه التشابه في العادات أو الفلكلور الشعبي في لقوميات اقليم القاشبركة ممكن نتكلم عنها. طبعا الفرقة القومية للقاشبركة تحتوي على 4 قوميات، والأربع قوميات دي عندها وجه تشابه. مثلا في الملابس الكنامة والبداويت والتجري والنارة كلهم بيلبسوا العبدلكاني في لبسهم الشعبي، يعتمدوا على العبدلكاني والرطو اللي يلبسوها كطرحة. دي كلها يعني مشترك فيها كل القوميات الموجودة في إقليم القاشبركة. بالإضافة لكده كل أغانينا بتعبر عن الفروسية، فيستعملوا السيف والحربة والدرقة، وحتى طريقة رقصات يعني سخنة وتكون تعبر عن الفروسية التي يمتاز بها شعب القاشبركة. فكلهم يواجهوا الأعضاء من الحيوانات والأعداء من الناس، وكل من يحاول يجيهم في أرضهم وكل من يحاول من يجيهم في عرضهم هم مستعدين له. فكل أغانينا في كل القوميات إذا كان في البداويت أو في النارة والكنامة والتجري تعبر عن الفروسية، ونلاحظ إنه كلهم عندهم السيف والدرقة والحربة وكل الأشياء اللي شفتوها دي. محمد علي نباخي بزعبا أب زوبا قاشبركة زلوا بهيرات أتي أب نحن حدن زلون تمساسالنت أب من نبابرك خونخل أبيات أبستفل عليه كوتاس انتهي زمثل. فعلا أقليم قاشبركة ب4 قوميات طول للتمر، نارا وكنامة وتجري وبداويت. تريون دهليكا
قومية نارا يعني لبستهم برضو مثل كناما عند الشابه عند مصلو فنتو يتقنبال كمان نقدر لنا نارا لأنه كونات رفعت دي بإيديهم نارا عكو قبعة أوروت نارا عكو قبعة كمان سلسل اسم شيدل كمان ترديبو لفريزة لنايو كلال بديبو كناما عند لنا للبست لنايوم فريزة تلواما يعني لبس حكير عند قبعة كلبس مسلامة حكير شكل ملون عندنتو لبسوه لكن لكلا قومية لهن يعني أتحد مسلاق النبل نقدر لا قومية تجري ولا قومية بداويت للبس لناين حتى يتوق النبل نقدر لأنه كلهم سيف وكونات ودرجات مثل أتحد رفعوه اللي يعني ميتو لا هدفه ناينا وراسة سبت قبا ناي فروسيات ناي جدود طوار لبدير العلا كلامورا كمان أدمات أمورا لتبال ذاتو يعلاني فاس وصوتال وصيفت لرفع لناينا لتراث لدي بالله اقليم للتامر بو كبداوات ولا تجري شكل لنا يوم فريستو ادي مثلا درب المثال اللي تقدمكم كروي لهلا حتى منا تراسنا عادات بداوات اللي كور سرقوي بحربو وبكلوت كرجو لنا كم سليوتو والا ما تقدمنا لهليت يعني ناي تجري ان انت انريان هلينا ولو هل تقدمنا هليت ناي كناما ان انت العاداتهم كم فودو نارا ان بكوناتو اللي قدمكم باطر هلاتو بزح ارزاق لبديبوتو قاش بركدور لتفتش لفلنايو بحرتو يتعرق الابل يقدر. محمد علي انت يعني نقطة مهمة قلال اللي وديك لنا الا اللي انت طبعا كهن قلت تشرح لنا كويس الا اللي قلنا نراه لنا إلا هذا قلبته ولا قلب إلا ابن ينارا إن أنت تراسنا يوم طابطامه لو إلا ما إني كوناتا سنت بطاقلهم إلا ما إني كوناتا اقل فروسيات عمل شجاعات عمل حبن عمل هداي عمل عيد عمل ورار يقول كل رفعوا ولاد ناراتهم أكلات هدي بأكلتهم وبأي حاجتهم مفهومينتهم دي بقاش بركة بشجاعتهم وبأدبهم وفرصتهم ومروتهم إلا حتى منوتا كبلا دور أمتي مثل إلا أمنا لإقلان رأيه لنا اللي سفالة دي بقسيت الليت واللي إنق عليته اللي تفعل الليت من حتى شنكيباي ناي قاش بركة ناي إلا عركو كباي رمز قاش بركة لهلا من إلا أورو تعركو كباي أورو شنكيباي عندت ناسا من اللي لقنت اللي فعلو قبي كسفال قبي ككرار نايبات كامل قبي حريميني انسر اللي تقلنا لا أطفت انسر اللي تقلنا التلا كان إلا كبوت اللي ناي تقريتا ناي تراس من عمرتا كل الأمورات دي بقاش بركة سبت قبات حتى من انت انسر دور امتي بداوات دور امتي ناي بداوات انسر هلا قلنا اللي كورتو بسرقوه ولا يعني درجات لقلبتا اللي يعني كلوت لكريتو اللي كلوت كريت طوارنا اناس طبعت سيفاهو مستيو بونو سكرو اي انسان بداوات لا تبلا كل حاجات لنا يوم طري حديات كبدل الليل مثل اللي ما يعني انسر هلا قلنا وقلوا رمز ناي فروسيات سكين وصوتال ناي بدير العلا ناي عادات لقديم ناي بداوات هتوتو مورت لتبلا لبو بس طوارهم اللي تو كما يقولون راه لنا انسر دور متى قوميتنا لرابعيت قومية كناما اول سكان اريتريا واول سكان اقليم القاش بركه لقبوا من اريتريا لتأمروا لفرزهم الليتو اللي طوار اللي دي بعادات كناما اللي ترفع الليتو اتفرح دي بخدمة دي بشغل دي بزراعة دور انقيس دي بمناسبات من اكان دور قيسو اللي ترفع ديبو مثل اجنيت يوم دي بقومية كناما اللي شرح قلنا في الا اقليم اللي اقليم مميز لقبا اقليم منتج لقبا بثقافته وبتراثته الا اربع قوميتين فتنا عاد حد لبديبا قومية لرمز لنا يوم فتي وعامة مثل عاد حد علاقة دبلوماسيات كاملة لبو من أبا جدا لا تنها أقليم أسك عدد حراته ليتفتش عمق لبديبا أقليم قاش بركاته
شكرا أستاذ محمد علي على هذا الشرح الوافي عن هذه الأدوات التراثية التي يستعملها إنسان القاش بركة بمختلف قومياته. مشاهدينا ننتقل الآن إلى البداويت وحجاج محمد. ليلي